بصوا يا جماعة، النهاردة ان شاء الله انا عاملة لكم طريقة حلوة قوي قوي قوي، وبعرضها لكم. يعني انا جربتها عن نفسي، والله جميلة جدا وتحفة. الطريقة دي عن الصدور الفراخ، بس بطريقة حلوة قوي. انا جبت اهوت، كنت جايبة 4 بيضات، وهي هنا قدامكم جابت 4 بيضات او 5 بيضات. يا ربي، اهوت انا كنت عاملة 3 كمان على فكرة، على حسب كمية. يعني انا كان عندي صدر واحد، قلت اجرب فيه بصراحة. 5 بيضات، وحطيت عليهم فلفل اسود، معلقه فلفل اسود محترمه، وحطيت الكاري، وحطيت كمان كان عندي فلفل احمر مطحون ناعم. ودي كريمه، هي اختياري، انا ما حطيتهاش. يعني انا استبدلتها بكوبايه زبادي، ما حطيتش كريمه. ماشي، ما كانش عندي كريمه واستبدلتها بالزبادي وخليت فيها طراوه. الزبادي بصراحه خلت لي فيها طراوه وطريقه حلوه قوي برضو. وجبت حته جبنه وبشرتها. انا حطيت مكانها شيدر، يعني حطيت مكانها شيدر وشوية رومي، كان عندي ميكس جبن. تمام، شوية محترمين كده حلوين على البيض برضو. وهتبدأ تقلب فيهم وتخلطه كويس جدا. يبقى كل اللي حطيته هنا ال5 بيضات، وكوباية الزبادي او الكريمة، معلقتين كبار كريمة، والجبنة، مبشور الجبنة. يعني شوفي الجبنة اللي عندك، الميكس اللي عندك حطيه. انا حطيت الشيدر وحطيت رومي، وكان شوية موتزاريلا برضو صغيرين حطيتهم. الصدور طبعا بتغسليها كويس، وتروحي جايباها مقطعاها زي ما انت شايفة كده. هكمل تقطيعها نظام المكعبات، يعني انا قطعتها مكعبات، برضو هي هنا هتقطعها مكعبات. بصوا الطريقة دي اللي هيحبوها الأطفال، لأن أولا هياخدوا الفراخ ويستفادوا منها اللي هم مش بيحبوها، وفي نفس الوقت الطريقة جديدة، يعني تغيير. اول ما بتقطعي البانيه او الصدور ده مكعبات، بتروحي متبلاه بحبه فلفل وحبه ملح بس، وتقلبيهم في بعض كويس قوي. يعني تعملي عليهم تقلبيهم كويس قوي. حطيت عليهم معلقتين زيت عادي برضو، مش زيت زيتون، لان انا ما بحب زيت الزيتون بصراحه، بس هو عادي، هو مفيد طبعا مفيش كلام. فانا بحط عليه معلقتين زيت عادي جدا، وبقلبهم كويس قوي مع التوابل. خدي كل الخليط ده، وهتحطيه في البيض بالكريمة بخليط الجبن، كل ده، وقلبي قلب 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 في بعضه. لونه اصلا تحفة يا جماعة والله. يعني مش شرط تحطي ال5 بيضات، هو ال5 بيضات عشان هي حاطة 3 صدور كبار. راحت حاطة هنا معلقة زبدة في الطاسة، دهنة الطاسة كلها. هندهن الطاسة كلها عشان هو هيبقى عامل زي الفطيرة كده، يعني مش عايزينه يتلسع. فهنحط معلقة زبدة ونوزعها في الطاسة كلها، او في الصينية بتاعتك، بايركس بقى او جرانيت اللي عندك. اهوت حطيته كله في الطاسة بتاعته او في الصينية. بصراحة الطريقة حلوة وسهلة جدا ومختلفة، والاطفال هيحبوها قوي. انا عندي بصراحة الاولاد حبوها جدا يعني. هي بقى حابه حاطه الطماطم كده للزينه للتزويق. يعني انا عن نفسي حطيت على نصها ونصها لا، يعني رحت جايبه نص كده حطيت عليه طماطمتين صغيرين، والنص التاني سبته زي ما هو. فهو للزينه مش اكتر، يعني لان انا عندي برضو مش كله بياكل الطماطم يعني. فهو للزينه بس مش اكتر. بصي، قبل ما تحط الطماطم اصلا تبليها بحبه فلفل وملح ورصيها. حابه تحط الطماطم اوكي، مش حابه براحتك. هي كده كده هتاخد لون وتبقى جميلة. هتحطها في الفرن مش لمدة نص ساعة، وبعدين طلعيها،
حطيها تحت الشواية بعد ما ترش الجبن طبعا اهوت، وحطيها تحت الشواية. بس وهتزقها في الفرن تاني. حطيت الجبن، هتزقها في الفرن تاني. والله ما بتاخد 10 دقايق يا جماعة في الفرن، يعني ما اخدتش معايا 7 دقايق كمان. وطلعت بألف هنا وشفا. بتقطعيها كأنها فطيرة معاكي، وخفيفة ولذيذة وما شاء الله جميلة يعني، وبألف هنا وشفا.